انا نبدل معلش. وقبل كل شيء أشكر الإخوان الذين قاموا بتصوير هذه الطريق التي تؤدي من ميدار إلى ولاد دريس. هذه المنطقة معروفة غالب الساكنة ديالها مقيمين بالخارج وكيعيشوا واحد الوضع حرج دائما. كيكونوا حنا هذه المنطقة معزولة، توجد ما بين جوج ودان كبار، من جهة ميدار واد كرت ومن جهة الجهة الشرقية واد شمار. نحن نعيش دائما في ازمة في هذا الطريق بغياب المسؤولين ما كيعاونوناش في هذا الطريق. دائما حنا كنحاولوا نطلبوا لهم ونكتبوا لهم، لحد الان ما اتصلنا حتى بشي حاجة. دابا انا كعضو دوار ولاد دريس وعضو في جمعية ولاد دريس للتنمية والتواصل، حنا كنطالبوا السلطات المعنية بالامر تقوم بتحسين هذه الوضعية ديال هاد الناس. الساكنة غالبا فيها ازيد من 4000 نسمه. وكنشكركم جميعا والسلام عليكم. إذن السؤال هو واش جا déjà تعانى من مشاكل؟ دائما نعاني في بعض الاحيان عده ديال النساء اللي كيوضعوا ولدونا هنا 3 ولا 4 ديال الناس في يوم في نهار الشتاء، وكنطلبوا الناس زعما يدخلون السلطات المعنية تدخل وتعاون هذا الدوار، لان هذا الدوار الناس فلاحة والناس كيعانيوا بزاف المشاكل. نعم سيدي بريزا الجماعة ولاد دريس خنطلب الناس زكاي مثلا مرة يعني غادي في سنة عاون دوك بريزا حقا واتر مش بدا مكملين التمريات تختار من عام سيدي 150 مليون 140 مليون خصي دار ولا 6 مليون 2 مليون اخذ مثلا بريزا ثم درت النهار ثم درت خدموا فوني لا يوم يدير العجر هذا عاون مليونيرين سن ديالي واحد دخل جماعة تغني واحد لا يغني الجماعة فما جات عاون معنا بريزا هني مرة شحال وخشين تاع الدرجة يني مزوره يني عامين نبدا بريزا قاسي سنين نبدا بريز ساعة 5 سنين واري بينشا قالوا اخترنا المحسنين قد نهار طلب سيدي رب العالمين هذا عاون مسؤول هو نصفا وتغيمي من عماسيدي سيدي هذا راس غاسي العدد 8 ديال باش كلهم موت في سنتومري. صافي الله يرضى عليك عم العالم القروية. نعم سيدي ان شاء الله كيتنا نعاون مارة ديال الخير بريدة كيتهمى انا كيتهمى انا مارة كيتهمى مارة ان شاء الله. الجمعيات كي مرحبا كي غايرين مارة غنعاون ديال الخير مارة جمعية ميدار ولا نسوات النبضار ماني مهدى ان شاء الله نشتري المارة نعاون في الخير بريدة يتهمى مارة والعالم القرويين. والسلام عليكم ورحمة الله. واخا زياني عمار يعني نتمثل الجمعية دي بروكسل جمعية التواصل يعني تهميا ببريده توطاس اطاس المشاكل غير ببريده اقاشت يعني اطاس المشاكل يعني حنا جا خصنا دات نغاث مهندسن يعني باش هذا العوان قاعدين يعني قاعدين خاصني خاص بريد فهمت. ماشي بزاف نشينا نتاع المحسنين عاوني تمغبرين شنو قد المجهودات جمعية التواصل كد السلطة كاينه حتى عاوني تمغبرين برينا هما صوت التصميم شي ناز مو انا غادي نقيم غادي نعيش غادي ولا كاين يعني التصويت قصاح شي خير عم سيدي غنغرد باش نعاون شي مع الغرض يعني غنعاون شي جمعية التواصل ديك الجمعية ذاك السلطة حتى السلطة تعاوني تما معاون مار شي نعاون تما شي لقيا نهار ونزاري تما وانتيري وانا فيه مرة ويد رزا ما اللي شطح الطور غير السيارة غير ميزان فاضي شكون عندو ثاني غزاري غير تما تما انا نتوصل شي تاع المحسنين يتسمى السلطة غتعاونهم شي يتسمى العرب وغير.